أمير الشعراء. رفع الستار وليد الزين. البو يضربك ويضرب عليك، يحميك كي تغلط ويغطي عليك. البو يعلمك يوعيك ويقريك. البو يلعبك وكي تبكي يلاغيك ويبشبش بيك. كي تكح يقول لك اسم الله عليك. احنا عن عيد الام. كي تبرد يغطيك ويدفيك. وهو كذلك. واحنا عنا بو وسط اولاده ويميز فيه، مدلو اللي يطلب يعطيه، يخلي عادي ولاده عرايه وقدام عينيهم كان هو اللي يكسيه. يجيب له المريول يفرحوا، شنو هو نوعية القلب اللي فيه. لبسوا كساه المريول نهار العيد، والطفل لبسه قدام اخواته حتى هو طلع عنيد. قال له غدوه العشية نكمندي لك صباط جديد، المريول من بالي والجين من مدريد. في الصيف خلاله شلاكه بصبع ومريول اخر مصور فيه سيد. محلى بيك ومحلى تيبته، مطفي ولاده الاخرين حتى مرته ونسيبته. مركز مع ولد واحد اشنية سبته، شدد عليك دوسيات سهريات وفيديوهات. لا انت البوه هو ولدك، راك تقبل في كل الطلبات، ما تقولش لا. كان هو قبل النوم تحكي له الحكايات. فك بلاصة خليل القلب وسط العائلات، حط تصويرته بحذا جنبه وين يبات. قبل ما يرقد يبوس الكواترو يقول له bonne nuit يا ابو البنات. اول ما يفيق تبدا المكالمات، صباح الخير ولدي بلال، شريت لك كلاس وتريكوات. الو ولدي بلال، تحب قاروس ولا كروفات؟ انا قدام الحوات. الو ولدي بلال، انا في الكوشة خذيت لك croissant baguette. الو ولدي بلال، الو ما يهزش ولدي بلال، بيلكت في الشيكات، انا recherché عندك شي وين نبات. انا علاش نقول لك برافو؟ خاطرك عندك قصيدة اخرى كي عمل المطرن هذه في ال pause قعدت وكتبتها في ربع ساعة، في ربع ساعة improvisé ها. الحدث جلل. لكن شرف لي. انا تعرف شنو المشكل بلال؟ تسكت شوية. انا قلت شرف لي انه مثلا الاشكال سفيان مش هذا. باهي كان انا نغلط سفيان ونقول لك سامحني غلطت، تبرد شوية ولا مش معترف بغلطه مثلا؟ مش معترف بنا اصلا. لا حاجة هكا، لا حاجة. وانا اباهي بك الامم يا سفيان. انت المرآة نتاعي. لا ما عادش يصدقهم. لا امم، لا امم، لا اكسل. لا لا باش نسالك سؤال وانت تعرف التشكيلة، صلي عني بيه. نقولوا نحن غدوه مثلا مطران جاب المريول، مطران جاب المريول، شكون منهم الزوز تتصور باش يلبس ولا على فيلو ويعمل قصيدة ويشكر؟ باين وليد طبعا. اكساني وما خلاني. اكثر من هكا نجم يتعدى يهز مريول السعدي وبرا السعدي مريض وان شاء الله حتى السلك تجيه معناها غصة في القلب على المريول. يلا والله يهز يلبس ويروح. الحمد لله caractère كم متميز. نمشيو للملك سفيان الدهش قبل ما نمشيو للفاصل. سفيان نزع النظارة. نعم. zapping الحصة. zapping الحصة لو كانت تحب توريه تشدك غصة من كثر العلم اللي فيه. مرة كل واحد ونصه تقول راسه باش معبيه. ملا منصة مليانة باللي تشتيه. zapping معبيه فيه السعد حزين مكدر. ما فما تخبي بلال في الزيني حندر، غير اطلب ربي بالسترة والخير يقدر. شنو هذه؟ الحسة في العالي، الحسة في العالي فارسها القايد مطران، سعد الزوالي وركايب بالماء مليان، والد بوهالي القوادة عنده عنوان، ولا يبالي حتى كان يخرج عريان. وقعدت نكالي منهم نيخوكم سفيان، نوفل يديه على قلبه تخرج شي كلمة عن النص، ترسيله يصيف في جربها على قوات اللي بور يعس، ولا وحداني في الغربة لا يرقد. أزمة، احنا في أزمة. يعطيك الصحة. وقت الأزمات يكثر الإبداع. برافو سفيان، يعطيكم الصحة. برافو وليد، يعطيكم الصحة. إلى فاصل ونرجعوا لكم ديما لاباس. صباح الخير تونس، أبدأ صباحك برشا positive vibes وخوذ دوزة الكافيين اللي تعطيك l'énergie. معايا أنا إيمان سكوحي من الاثنين للجمعة من 6 ل 7 متاع الصباح. ديوان FM صوتكم.